بسم الله الرحمن الرحيم. نشوف مع بعضنا أكثر دي تروز أبليكاسيون اللي نستعملهم باش نطلع بيهم الريفيرونس متاع لي كومبوزون اس ام دي، الكومبوزون مونتي اون سيرفاس. دونك كما نعرفوا لي كومبوزون اس ام دي ديما نلقاو فيهم كود معين، دونك يصعب علينا باش نطلعوا الفالور ولا ريفيرونس اكزاكت متاع الكومبوزون تاعنا. دونك لي زابليكاسيون هذوم لي تروز أبليكاسيون ولا دوز أبليكاسيون، عندنا الاس ام دي داتا شيت والاس ام دي كود، يعاونوا برشا باش نطلعوا ولا نقربوا الفالور la référence exacte نتاع الكومبوزون نتاعنا. دونك نبداو بالاس ام دي داتا شيت. دونك لابليكاسيون هذه حلوه برشا، دونك باش تعطينا بريسك اغلبيه الكومبوزون على موجودين. دونك في الكومبوزون باش نشرشيو على اي كومبوزون باش نلقاو عندنا كود معين فوق الكومبوزون موجود. اكزامبل نجم نلقاو Y1 نحطو في الريشيرش يعطينا شنو Y1 مع الباكج نتاعو شنو اسكو 3 بات 4 بات. دونك نقربوا عليه. دونك نشوفوا هنا بار اكزومبل Y1 سي ان زينير، دونك نجمو ندخلو لها. دونك باش يعطينا الباكج فوالا الليبل مكتوبة Y1، الباكج سي SOT 23. دونك الريفيرونس بتاع الكومبوزون سي DZX 84 سي 11. دونك نجمو كيف نكليكيو على البي دي اف يعطينا يهزنا للدرايف يعطينا الداتا شيت نتاع الكومبوزون نتاعنا. داكوردو. دونك بروبليم دو كونيكسيون ما طلعليش. فوالا داتا شيت بار كومبوزون نتاعنا. دونك سينو دوزيام ابليكاسيون اللي نستعملها سي الاس ام دي كود. الاس ام دي كود دونك فوالا باش يعطيني بالايماج شنو الباكج نتاع الكومبوزون نتاعنا بالضبط، سوا 2 بين 3 بين 4 بين 5 بين. كيف نجم نختار بار اكزومبل هذه 2 بين. دونك في الريشيرش نتاعنا نجم نحطو كيما بكري Y1 بار اكزومبل. Y1 يقول لي كيف سي سي ان زينير هو معروف. دونك يقول لك نختارو بار اكزومبل هذه يعطينا يقول لك فوالا سي ديود زينير من الكونستركتور سي فيشي. الباكج نتاعو سي SOD 123. دونك 2 بين كما تشوفوه لانود والكاتود. يعطيك حتى الليبل كيفاش مكتوبة من الفوق. ويقول لك سي اون زينير 2.4 فولت 500 ملي وات. دونك ابليكاسيون حلوة برشا، نجم تعاوننا. نجم نلقاو حتى في الزينير كيف 3 بات، نجم نحطو Y1 لهنا ولا اعطينا زادا كيفاش مكتوبة بالضبط. داكورا في الباكج الثانية SOT 23. دونك الابليكاسيون الاخرانية اللي نستعملها زادا هي RC باش تعطينا الفالور دو لا ريزيستانس الكومبوزون CMS SMD معناتها ريزيستور. باش نلقاو كوداج جينيرالمون باش نلقاو بار اكزومبل 2R2 ولا حاجات هكا، ولا تلقاو 22 ولا 22. دونك باش تلقاو كوداج معين. دونك الكوداج هذاك يعطيك الفالور نتاع ريزيستانس نتاعك قداش بالضبط. الكوداج ولا الريفيرونس المكتوبة على لي كاباسيتي سيراميك تلقاو par exemple 104. qu'est-ce que ça veut dire 104؟ donc ça veut dire c'est une capacité céramique 101 microfarad. كيف الكود دي ريزيستانس سواء 3 ليني 4 ليني 5 ليني و 6 ليني. دونك انت تختار قداش من ليني عندك الريزيستانس نتاعك، تحط الكود كولور يعطيك الفالور دو لا ريزيستانس نتاعك قداش بالضبط. دونك اخر وحده هي الاندكتونس. دونك الاندكتونس الكولور نتاعها كيما هيك تلقاها زادا بومبي على الجنبات. دونك 3 ليني ولا 4 ليني. دونك باش تحط الكود كولور يعطيك الفالور دو الاندكتونس نتاعك. دونك هذم هما لي 3 بريسك ابليكاسيون اللي نستعملهم برشا باش نطلع بيهم الكوداج ولا ريفيرونس تاع الكومبوزون CMS نتاعي. دونك فما حاجه خليوها في الكومنتير. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.